يلا حضر المخزن خل نذبحه. هلا مية هلا. وديه ابني، وديه للمخزن. يلا وديه للمخزن. ودي. ها خال، ها حبيبي، ها عين. شنو خيتي؟ لحم تازه. شنو هذا؟ شنو ما نطاق؟ عيني حسابه. وين؟ ليش الكلب؟ ها؟ خمسة؟ كلب خمسة. انت ما تخاف الله؟ ما تخاف الله؟ ما عندك ضمير؟ ما عندك. عجي هذا من يستوي يصير طيب. لحمه تازه خالي. ما تخاف من الله؟ رحمه على والديك، لحمه تازه، رحمه على والديك. طيب انت المفروض نبلغ عليك، هسه بلغ عليك. هسه نبلغ عليه. عجيب. بلغ الصحة. وليدي خليه قصله اللشه وليدي. ليش ما نمطي؟ يا شنو؟ لا شنو لا شنو؟ لحمه طيب وروح ابوي. لحمة طيب؟ وروح ابوي لحمه طيبة. على بابا. انت ما تخاف الله؟ انت ما تخاف. هو راح نصعدك على المطي. بس بس لحم خيتي. انت ما عندك. ما نريده ما نريده. لحم طيب هذا بالشوي يصير طيب. ما تستعجل على شباب. ليش؟ لحيتك ما عجي على باب الله. شنو باب الله؟ على باب الله خالص. شنو؟ شنو على باب الله؟ مو عيب. عجيب. العالم طيب. غنم لو ما لحظة لحظة مال زمايل. لحظة لحظة. حجي لحم مال الغنم ايش فيك؟ لا شتو شو ها؟ دقيقة وياكم تجربة اجتماعية وياكم. والله تجربة اجتماعية. أستاذ مسار ويانا والله ممثل. العفو من عندكم، احنا اسفين جدا، بس اللي صار وياكم هو عبارة عن تجربة اجتماعية، وياكم كاميراتنا واحنا ببرنامج بصراحة.